سعداء بهاد الندوة هادي وهاد la révélation ديال الشركات اللي غادي ياخذوا اول مرة le label société sportive. شنو هو le label؟ جائزة اللي كيحصلوا عليها الشركات اللي تيعملوا داخل الشركة باش يديروا الرياضة ولا يخليوا العملاء ديالهم يديروا الرياضة في اطار الشركه. كما كنعقلوا على ال travaillistes شحال هادي، اليوم الرياضة في قلب الشركة تطورت بزاف، عرفت واحد النمو، عرفت واحد التطور. Donc اليوم كاين واحد المنافسة كبيرة بين الشركات، منافسه ديال الافكار، منافسه ديال l'innovation في هذا الاطار هذا. Donc حنا كنحاولوا نشجعوا الشركات اللي كيديروا واحد l'effort في هذا الاتجاه هذا، ونتمناو بان les éditions à venir يكونوا شركات اكثر اللي غادي ياخذوا هاد label باش نواكبوا هاد le mouvement ديال le sport marocain ان شاء الله.